عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم ماما من القناة ما بسام. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم المقطع حنلعب ماينكرافت بسيرفرنا سميته ببجي كرافت. واليوم مبروك. حنلعب انا ويا حمزة، واليوم حنشوفكم بيت حمزة ونعطيه هدية واشوفكم اول لعبة بالسيرفر، وبس خليكم مع المقطع. هسه حنراويكم بيت حمزة. واحد، اثنين، تعالوا شباب، تعالوا تشرفوني. ثلاثة. شرفوني بيتي شباب. إي. هاي بيته، هنا حديقة انا بنيت لي إياها طبعا. طبعا شوفوا يا شباب، افتح الصندوق هذا الصغير، شوف ذن الغراض شباب، ذن بطلعان الروح جمعتهن. وينهن؟ والكتاب الميندك طبعا اشتريته من محمد. اشترى صح منه. محمد؟ محمد. اي صح. وخر لا تضرر. اشترى مني. اشترينا منه، وهسه الطبق والطبق الثاني. الثاني فارغ بيه بس crafting. وينه وينه وينه؟ اصعد هاي. حتى خاف تقولون شباب. هياته كلش ما بي. وهسه هاي بيوت الشباب القديمة، وهسه حراويكم اول لعبة السيرفر. طبعا راح اجربها ببلاش. حيجربوها ببلاش، بس صار نضحك، نسيت اقول يا محمد، نسيت اشوف هسه. شباب. صار له ساعة ساكت ما يقول انا. هسه اللعبة بظهرنا اول طبعا شباب لعبة انا ولا بالسيرفر. راح اجربها بكيفي. شباب هسه لك هاي من وقعني؟ محمد. وخر محمد، دس عاد خلينا نستعرض. يلا واحد محمد، واحد، اثنين، ثلاثة، تان تان نان وتان تان نان. شباب انا هيك صار لي ساعه هيك العب بيها. شباب نجربها. هم حمزة. يقولوا لي مو هيك مو هيك. وين هاي العرب؟ شباب الاسعار خمس فرات ب diamond. قالوا لي خذ شو اسمه قارب، وانا صار لي ساعه قالوا لي لا تنزل بالقارب. صار شباب لي ساعه شيت هيك. شباب والله ما مجربيها هم، وانا حجربها، انا مجربها. يلا لا، انا وين احط القارب؟ هنا. ايه، على اليابسة على اليابسة. ها حلو. رهيبه. خمس مرات ب diamond، هاي هيك free طيتهم اياه. تكمل تصعد القارب ترى. لا. دك. لا ما صعده. ها. حطه هيك، طي دفعه، اي دفعه ماكو. هاي انتم تجون. تعال صعد وياي حمزه، صعد وياي، خلينا راح نفتح أصعد من بالقارب. هنا. شباب منو من يروح للمول يصعد بهاي شو اسمها الزحليقه النفخ، ويصعد ما يصعد من الدرج، يصعد من النزله. شباب تعال خل أنا اشوفهم. صارت نفسها. اباع المتجولون، ماكو ما شباب يريدون مي. دي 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 دي. انا بخر من طريقنا. اطلع اطلع اطلع، زحمات، يلا روح. هاي شنو؟ هاي شنو؟ what؟ شو نزلت؟ بس لحظه، خلينا نصعد خلينا نصعد عمي. عمر هيك هيك حمزه، يلا هيك. شباب هاي شنو؟ اصعد ثاني، ظل هذا خطيه. باي شوف شباب، احسن شي يسووه من هيك يشوفوا الناس. لو هاي شنو؟ شباب نسيت اعطي هديه لحمزه، شباب هسه حنعطيه. شفتوا شباب شلون ظالم نفس؟ هسه حنعطيه اياه. انا خلاص اقعد العب باللعبه بين يعطوني. لا شباب يلا. خل اخذهم خل اخذهم. يلا مجانا، free free يعني مجانا. wow. جرب جربوا، يلا جربوا على فلوسي على حسابي. إيه، على حسابك غصبا عليك، غير تبي سيرفر. استغفر الله. لا ما اجربها، ما مجربها والله. استغفر الله الكعبه. يلا حنتقدم هسه. شباب انا راح اصعد من هنا بكيفي، مزاج مزاجي، خلي يصيح علي ابو اللعبه. ابو اللعبة. ابو اللعبه. ابو اللعبة صيح علي. هاي هسه حنسوي لنا صندوق بس الحمزة، طبعا حمزة خطية فقير. طبعا شباب الله يساعدني. الله يساعدني. الله يساعدني والله شباب، انا افقر واحد بالسيرفر، عندي بس 11 diamond. شيني؟ تعال تعال شباب، طبعا ال 11 عندنا قليل، يعني مو شوفوا هيك يعني ضايج، ال 11 عندنا ترى كلش قليل. طبعا شباب هذا عنده stack، هذا الزغنوطه. stack 11. النتفه. stack 11. من 11 مني؟ لا. خل اروح اتاكد. لا لا. لا مو القارب. خلاص تفرج. همينا ابو القارب وهمينا لا. غير السالفه. شباب لا، مباقينا شباب مباقينا. باقيين 11 مالتي. إيه، مباقينا. باقيين مباقينا. 11 مالتي باقي. يلا شباب هسه حنروح نعطي الهدية. هسه تعطينا هديه ولا لا؟ هسه تريد لو لا؟ ايه، وين باللعبه؟ ايه لا لعبة، انا اعطيك الهدية. طبعا شباب شوفوا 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 العنصر مسوي بس اسمه ما مسوي. شباب هل اسمه فد عنصري. فعلا انا بحال اسماكم. عنصري عنصري شباب شوفوا. بيها حل اسوي اسمائهم. نعم، هسه نحط له الهدية. هيك وهيك، لا لا، هيك نحط، لا، هاي ما تسوى بالنص. هذا شنو؟ بنحط هيك، نوزع ال iron. لا، مو هيك، هواي عليه شباب، ما يستاهل. منو اللي واي علي لك؟ شباب، هيك راح نسوي له. اوف، انا عصبي. ها، ما تريد شباب تشوف اصلا. يقول هواي عليه. يعني زايد اعطيتك هواي يعني. هسه هاي شنو بعد نقص؟ صندوق. اصبر ابني. واحد. اصبر. اثنين، ثلاثة. افتح. ردة فعل، لا تضحك، اضحك خرا. شوف، ما يسوي ردة فعل والله. جيبهن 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 جيبهن، ماكو ردة فعل، ماكو ردة فعل. منو باقينا شباب؟ باقينا. باقينا، سو ردة فعل. شباب، حنعيد حنعيد حنعيد. طبعا هسه سوينا له الهدية. حمزة، تعال. طبعا ما يدري بيها طبعا. افتح له؟ لا. افتح افتح. هذا بس خلي اسوي دماغه. افتح، يلا شوي، اقوى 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 يا كل شيء. يا شباب، حل عجبته، حل عجبته. يلا كمان الفيديو، رجع لشوك، رجع، طفيته طفيته، رجع. ليش؟ وخر عمي، وخر. شباب، رجع. لا لا، هذا الشرباية، اي يمكن ارجع. لا، الحبل اللي فيه هذا. جيبه جيبه. ترى بايرون عمي، روح والله. جيب جيب عمي، جيب. كل شيء ياخذ كل تعال ماما. الصندوق. الصندوق هذا فاضي، فيه جيب. اثنين اثنين اثنين. لا، باقوني شباب، باقوني في عقر داري. شباب، سدينا علي البيت طبعا، بس يطلع. okay، بس في باتي. عقر. يلا تعال حمزة، خلينا نختم. تعال تعال شباب، هسه حنختم. ليش؟ ليش؟ شباب، هسه حنختم، باقي من الصندوق. تعال الباب ما جاك. هدية ثانية، صار لي ساعة خاتل لك والله الا اسوي لك اياها. شوف، خلينا نسد الفيديو من بعيد. يلا، انت من باب وانا من باب. افتح الفتحة، افتحها. ما على مود مبا عليك. لا، ما اريد من فوق، اسوي شباك. ها، لا، كان با عليك. يلا من فوق، خلينا نختم شباب. سوي فتحة، خلينا نبا عليك. طلع راسك، قوم اصعد هناك، كسر بلوكتين اللي فوقها، هي اللي فوقها. ماما. على مود نبا عليك. okay شباب، يلا قوم اوقف. واحد منكم، محمد، اطلع محمد. يلا شباب، يلا ملينا. اطول مقدمة، يا مقدمة. يلا شباب، لهنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم المقطع وبس، مع السلامة. أوه.